وصية مهمة لا بد أن تفهموها وتفقهوها. اجعل لك خبيئة من الخير بقدر ما لك من خبايا الشر حتى تزاحم هذه بهذه فتنجو. إذا كانت لك خبيئة شر اجعل لك خبيئة من الخير لا يعلمها إلا الله. فكما أنك استخفيت عن أعين الناس بمعصية الله فاستخف عن أعين الناس بطاعة الله. وإذا كان عندك معصيتان لتكن لك خبيئتان، وإذا كانت لك 3 خبايا ليكن لك 3 خبايا من الخير حتى تزاحم هذه بهذه. فإذا غلبتك نفسك الأمارة بالسوء وشيطانك ورغبتك وإلفك للمعصية وارتكبت، افعل في ذلك اليوم من خبايا الخير ما يكون سببا في تكفير هذه الخبيئة بإذن الله جل وعلا. خبايا الشر كما أنها سبب لسوء الخاتمة فكذلك خبايا الخير سبب لحسن الخاتمة بإذن الله.